السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم مشاهدينا، نتمنى أنكم تكونوا بألف خير. وفضلا إخواني وليس أمرا ما تبخلوش علينا باللايك ديالكم وكذلك الضغط على الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد، ولما لا الانضمام إلى أسرة هذه القناة بالمشاركة. وشكرا لكم وجزاكم الله كل خير وعليه. فالموضوع ديال هذه الحلقة إخواني فهو بخصوص الدفاع ديال المغنية. وهناك واحد الرد على هذا السيد هذا اللي هو النقيب السابق، فهو تطرق لعدة نقاط في آخر الحوار ديالو اللي خرج به في 24 ساعة الماضية. وكان الشيء الذي يبعث على الغرابة هو أنه تلفظ بواحد الجملة اللي هي أن المغنية قاعد الكلام كامل اللي كيقول اللي قال في التصريح ديالو لا يهم بشيء، وإنما الكلمة أو الجملة اللي هي أن المغنية تتعرض للمؤامرة. إذا فهذا التصريح هذا يمكن نعتبروه له واحد الحجم اللي هو كبير، ليس في شخص الدفاع كدفاع، وإنما في الأبعاد ديال هذا التصريح اللي هو يمكن نقولوها بصراحة ليس بصحيح. وكيف ذلك؟ لأن في بادئ الأمر المغنية عرضت على رجالات الفرقة الوطنية، وهؤلاء الأشخاص اللي هم مكونين لهذا المركز الحساس اللي هو محاربة الجرائم الإلكترونية. فهم ما جاوش غير هكاك عبثا وقالوا أن المغنية راه تعرضت للمؤامرة، فهم جاو وخذوا الوقت ديالهم وقاموا بالعمل ديالهم، إضافة إلى الحنكة ديالهم. راه ماشي ناس اللي كيخدموا فهذه الفرقة الوطنية جابوهم من وراء الجمال أو كيخدموا بالبلا والفاس، بل هما ناس متكونين، أي أنهم كانوا قبل أن يولجوا في العمل ديالهم ويتقبلوا فيه على أنهم يعملوا في هذه الفرقة الوطنية، راه خضعوا لعدة اختبارات اللي هي مشروطة بعدة شروط، من بينها الدراية المعمقة والمدروسة في هذا المجال، إضافة إلى أنهم ناس لديهم شواهد ودبلومات اللي كتثبت على قدرتهم على أنهم يخدموا في الفرقة الوطنية. فمعظم هؤلاء الناس راهم عندهم دراية علمية مرتبطة بكل ما له علاقة بالإدارة المتعلقة بالاتصال، وكذلك الناس اللي عندهم شواهد كبرى، إضافة إلى ناس اللي عندهم دبلومات اللي هي تعتبر أو تدخل في خانة تكنيسيان سوبيريور اون انفورماتيك. فهؤلاء لم يأتوا هكذا ويقولون أن المغنية متورطة في 6 فصول. فعندما كيقول هذا الدفاع أو النقيب السابق ديال كيقول بأن الموكلة ديالو راه غير متآمر عليها، فهذا في حد ذاته عفوا إخواني نعتبره ضربا بالحائط كل المجهودات والتحقيقات المعمقة في الملف الإجرامي اللي هو في ملف حساب حمزة موبيبي التي قامت به الفرقة الوطنية. واش هذا النقيب السابق كيعرف أن الفرقة الوطنية عندها خبراء في هذا المجال وعندها ميكانيزمات ومسائل كتعتمد عليها من أجل اقتناص المجرمين اللي هم كيعملوا في المجال الإلكتروني؟ فهذا أسهل شيء بالنسبة لهم. وأزيد على هذا إخواني أن الدفاع ديال المغنية يمكن اعتباره شخص عنده زاد معرفي، هذا كنعترفوا به، عنده زاد معرفي، ولكن الزاد المعرفي ديالو كيقتصر فقط على الشعر والآداب ولا يدري أي شيء عن مكنونات التكنولوجيا والإعلاميات، لأن البرمجة وكذلك التنقيب عن المجرمين كالمغنية ديال الدفاع كتعتمد، وأقولها مرة أخرى، على تدابير وقوانين علمية محسوبة الدقة. فهناك معرفة موقع أي مجرم عبر العناوين الإلكترونية اللي هي IP، وكذلك فهناك مغاربة عندهم كيصنعوا البرامج، كيخترعوا برامج خصو يعرفها السيد النقيب، وهي هذه البرامج حساسه معترف بها دوليا تقوم باستخراج المعلومات. ماشي المغاربه كيستعملوا البرامج، فهناك لي بروغرامور مغاربه هما اللي كيصنعوا برامج، وهذه البرامج كما قلنا حساسه وكمعترف بها دوليا تقوم باستخراج المعلومات المحذوفه من الهواتف كالهواتف ديال المغنية رغم مسح كل البيانات. ونقول بصراحة أن رجالات الفرقة الوطنية وجدت 1000% وليس 100% أن المغنية متورطة، فكيف به الآن يخرج ويقول أنها مؤامرة؟ فاحنا يا هذا النقيب السابق رحنا في عصر لاذقين وعصر التقنيات الحديثة المتمثلة في صنع برامج من شباب مغاربة اللي هما يشهد لهم العالم أنهم كيصنعوا برامج من أجل معرفة وتقصي كل ما من شأنه يعرف منه المتورط من المتآمر عليه.
فهذا نقولها بصراحة فهو ضرب في عمل الفرقة الوطنية، فهي مشكورة جدا لأن هي التي أثبتت وتبنت أو بينت بالحجج والبراهين على أن كل عمل ديالها كامل مكمول، وأن كل فصل من الفصول اللي تهمت به المغنية صحيح وصحيح جدا. فرجال الفرقة الوطنية لا مع هذا ولا مع هذاك، فهم تعرضت عليهم شكايات وكذلك ملف وقاموا بالعمل ديالهم. راه كون وجدوا المغنية مظلومة راه غادي يقولوا مظلومة، ولكن العكس اللي وجدوا اللي هو متورطة في 6 فصول. لماذا الناقب لا يتكلم عن هذا؟ والسؤال المطروح لماذا هذا الدفاع يتكلم في هذا الأمر الآن، ولماذا لا يعمل في صمت من أجل موكلاته؟ ولماذا هذه التصريحات الغير المحسوبة؟ فالمحامي الحق هو الذي يعمل من أجل موكله ولا يطعن لا في القضاء ولا في العمل ديال الفرقة الوطنية. فهو بهذا الكلام اللي خرج به وقال بأنه متآمر عليها، إذا حنا كما كنقولوا 1 زائد 1 تساوي 2. إذا الفرقة الوطنية والقضاء تساوي التآمر على المغنية، وهذا هو اللي واخا يكون الإنسان كاع ما تعرف يفهم راه هذا مفهوم. فليس من حقه أن يطعن في القضاء ولا في العمل ديال الفرقة الوطنية. في الفرقة الوطنية لها خبرة في هذا المجال اللي هو التنقيب عن المجرمين. والله يا إخواني الفرقة الوطنية قامت بالعمل ديالها على أحسن وجه، فهي كتنقب على المجرمين وجاو ويعرفوا هذا الدفاع، يعرف أن هناك هناك دول خارجية وبما فيها أوروبية كتستعين بهذا في بعض الأحيان بالمساعدة من طرف الفرقة الوطنية. والسؤال المطروح لماذا؟ لأنهم كيعرفوا أن لها دراية وخبرة وماذا إخواني وتكوين شامل جد متطور اللي عند عناصر ديالها، إضافة إلى التجارب اللي عندهم واللي من خلالها ظهرت منها نتائج عظيمة وكبيرة. والآن كيجي هذا النقيب وكيقول مؤامرة، والمؤامرة عفوا إخواني ممن؟ هذا هو السؤال المطروح. هل من الرأي المغربي؟ فهذا غير صحيح، لأن الرأي المغربي هو اللي طلع المغنية، خصو يعرف النقيب هكا، هو اللي شهرها وكان كيحترمها. وشكون غادي نقولوا؟ سعيدة شرف، فهي من بين الضحايا، وهناك دلائل كتثبت بأنها من الضحايا، من أكبر الضحايا، والحساب ديالها تعرض للقرصنة من الهاكر. من الأخ المديمي، فهو رجل حقوقي فقير ما عندوش ما خصوش، راجل مسكين كيدافع على الحق وكيدافع على المظلومين، وفي الأخير داروا به وضربت به مافيا العقار، ومن بعد ذلك دخلوه للسجن. فمن يتآمر على هذه المغنية؟ والجواب الذي يتآمر على المغنية هي التي تتآمر على نفسها، بل العكس هي التي تتآمر على الآخرين. فهذا الدفاع نقولها بصراحة ولا كيقول شي كلام اللي هو ماشي منطقي، وحتى الانسان العادي اللي يمكن نقولوا انه ما عندوش واحد ثقافه كبيره او انه محدود نوعا ما عنده واحد المعرفه محدوده، اصبح يدرك ان هذا الدفاع فقد السيطره على نفسه وبدا غير كيلوح في الكلام، غير هو ولا كيكبر رأيتي العور. فهذا الدفاع من قبل كان الناس كيحترموه، والان الكل اصبح ضده. لماذا؟ لانه نصب نفسه كوزير اول يريد أن السيطرة على المغرب أو المغاربة وتكميم الأفواه ديالهم. فمن هو حتى يكمم أفواه الصحافة أو اليوتيوبرز؟ فعوض باش يتكلم ويعمل في العمل ديالو كمحامي، هو خرج وكيتعاطى مع اليوتيوبرز وكيهددهم. والسؤال مطروح علاش؟ لأنهم كيتكلموا فيما لا يريده هو، فهو بغى الناس يسكتوا وما يتكلموش رضاء له، فهذا مخالف ولا يقبله أي عقل. فالملك محمد السادس نصره الله في آخر بعض الخطابات ديالو صرح لشعبه وقال بأنه هو كيستعن أو كيقول للشعب ديالو بأنهم إلا شافوا شي حاجة شي فساد ولا شي حاجة خصهم يتكلموا عليه. أي بصريح العبارة أعطانا حرية التعبير، والحرية ديال التعبير أعطى لنا حتى الدستور في نفس الوقت. فاحنا في دولة الحق والقانون والحرية المؤسسة، فلسنا في عهد الاستعمار اللي كانت فيه الوشاية بالناس وكذلك تقديم شكايات بهم وبالتالي سجنهم. هذا الشيء غير مقبول. فليعلم هذا الناقب هذا السابق، فاليوتيوبرز ليس لديهم أي تحامل تجاه المغنية، فهم كيخرجوا كيتكلموا على القنوات ديالهم على قضية اللي هي قضية رأي عام لواحد الشخصيه اللي هي شخصيه عامه. فالمغنيه شخصيه عامه، والشخصيه العامه وكون كانت الفرقه الوطنيه قالت ان المغنيه بريئه، فكاع اليوتيوبرز حتى هما غادي يقولوا انها بريئه.
وبما أنها قالت أنها متورطة أي الفرقة الوطنية، فاليوتيوبرز يقولون كذلك هم والآخرين أنها متورطة. واليوتيوبرز جلهم كيوصلوا المعلومة التي جاءت من الصحف، أي بمعنى كل ما هو كتابي هم ينقلونه شفهي، وهذا يعتبر في حد ذاته واحد التعبير عن الرأي الحر في مسائل هي تعتبر قضايا ديال الرأي العام. فهذا كل شيء. والآن كيجي وكيتحامل وكيتكلم وكيقول فلماذا وصلت به الدرجة هذا الدفاع على أنه يقوم بإرسال نبرات تهديد وصنع شكايات كيدية ضد اليوتيوبرز. وهذا هذا غير مقبول، تصرف غير مقبول. وبأنه هذا الشيء كامل اللي كيدير هذا النقيب هذا السابق، بأنه راه هو كيدمر نفسه بنفسه، وبأنه كيمسح بلاستيكا كيمسح التاريخ ديالو اللي هو 39 سنة ديال الخبرة في مهنة المحاماة. فهذا النقي قال أن اليوتيوبرز ما قاريينش. لماذا هذا الشيء كيقول هذا الشيء؟ ما قاريينش اليوتيوبرز وما عارفين والو. وما أدرك يا أيها النقيب، فلتعلم أن معظم اليوتيوبرز سواء اللي هم خارج الوطن ولا اللي هم داخل الوطن، وأتكلموا احنا عن الناس اللي احنا من اليوتيوبرز اللي خارج الوطن، فهم يشغلون مناصب عليا لدى الدولة التي يقطنون بها. وأن مسألة اليوتيوبرز هي مجرد متنفس من أجل التعبير عن الرأي لا غير. وأن هناك، فليعلم النقيب أن معظم اليوتيوبرز اللي كاينين خارج الوطن راهم مثقفون وعندهم دبلومات ويشغلون مناصب عليا لدى الدولة، ولديهم جنسية مغربية يفتخرون بها، إضافة إلى الجنسية البلجيكية مثلا. فلماذا هذا التحامل على اليوتيوبرز وتهمين بأنهم ما قاريينش؟ ماشي ما قاريينش، وإنما هذا الشيء أنت الذي لا تريد أن يتكلموا عن المغنية. فالمغنية شخصية عامة، فالواجب الكلام عنها لأنها شخصية عامة، شخصية رأي عام. إذن اليوتيوبرز ملي كيخرجوا كيشوفوا أي قضية سواء متعلقة بالمغنية أو متعلقة بقضايا أخرى، لأنهم كيتحدثوا القضية كتهم الأب، أي قضية كتهم البلد ديالهم الأم اللي هو المغرب، لأنهم كيحبوا بلدهم وبغاو أن ما تكون البلد ديالهم أن تكون نزيه فيها الديمقراطية فيها، رغم أنها احنا كنعرفوا كاين هناك الديمقراطية، ولكن تدعيم الديمقراطية، وبغاو أن الظالم يأخذ العقوبة ديالته، وأن المظلوم يتعطى ليه حقه، وأن هذا هو الهدف الأساسي اللي كيهدفوا ليه اليوتيوبرز. فهذا نعتبره فهذا التهديد اللي كيقول هذا النقيب هذا، احنا بحال كنحسوا بأننا ما كاينينش في واحد 2020. فهذا نعتبره تصرف غير انتقامي، تصرف غير حضاري، ولا يمت للأخلاق ولا الدين بأي صلة. ناهيكم عن الشكايات المقدمة ديال اليوتيوبرات ويوتيوبرز اللي هما قالوا غير الحق، كمثل ماديمي رئيس المكتب الوطني لحقوق الإنسان. فماذا نقول عن هذا الشخص؟ فماذا يقول عنه النقيب بينه وبين نفسه؟ ألم يقل بأنه مظلوم؟ فلماذا اعتقل هذا الرجل وهو وراء القضبان الآن؟ فنتمنى منه عز وجل أن يطلق سراحه. وهذا كل ما لدينا إخواني، والسلام ختام.